شو أهم سر لجمال نانسي عجرم؟ ممكن تحكي لنا يلا أول مرة، صبايا حابين يعرفوا. هو سر الجمال بشكل عام هو الراحة النفسية، يعني لما تكوني أنت مبسوطة ومرتاحة أنت بتشوفي حالك حلوة وبتخلي كل الناس تشوفك حلوة، هيك بيكون وجهك عم بيضوي لما بتكوني أنت مبسوطة. والثقة بالنفس أكيد. إيه إيه عندك حق. شو أكثر برفان بتحبيه؟ أنا بحب ريحة العنبر كثير، يلي أوقات بتشميه بالبيوت. فأنا بحبه، بحب أنا أحط منه. بس بتغيري كثير برفانات ولا كل سنة برفان جديدة ريحة جديدة ولا بتضل وقت؟ مبدئيا هلا صار لي كثير كثير زمان بحط العنبر، ريحة هيك العربية شوي، إلي فترة عليها شي 6 سنين. Okay حلو. لازم نجربها. ايش هي الاكثر كريم اللي بيكون معك في شنطتك؟ إيه أنا على طول بيكون معي بالشنطة كريم بيرطب البشرة لحتى تضل على طول بشرتي مرطبة. لأنه ما شاء الله أنا شايفة بشرتك جدا رويانة وجدا مرطبة يعني. شكرا. بس بدي أعرف قبل ما تطلعي تعملي حفلة شو بتكوني عاملة كل نهار من أوله لآخره؟ كيف تتوصلي جاهزة؟ أولا بكون نايمة كثير منيح، لأنه إذا ما نمت منيح ما بكون مرتاحة بالحفلة، حتى لو كنت مش نايمة بس ببقى مرتاحة كل النهار. برجع بعدين دوش وبصير fresh دغري. بتعملي بذات النهار sport ولا ما بكون بذات النهار؟ إذا كنت مسافرة ما بفضى أعمل، بس إذا كنت بلبنان بلا بعمل sport. بحس إنه sport بيعطيني energy أكثر. تعودنا عليكي إنه دائما ال look تبعك هادي simple، شيء راقي وناعم هيك بنفس الوقت. كنانسي كشخص، شو رأيك بالألوان الجريئة في الميك اب؟ أغلبية لوكاتي بالكليبات وبال interviews وعلى التلفزيون لوكات كتير رايقة و simple يعني، بس أنا بحب كتير الألوان الترابية لأنه بحسها أكتر شيء بتلبق لعيوني ولشعراتي ولبشرتي، يعني بين بني وبيج وأسود، بني غامق، بني فاتح، قليل لحط لون على عيوني. أهم شيء بس الماسكارا والايلاينر تزبط مع كل حاجة. ايه مزبوط. وما بحب كثير الحمرة، إلا الحمرة الحمرا أوقات بالكليبات، بس أوقات في كليبات بضطر إنه أعمل make up شوي قوي، حسب القصة يلي عم صورها، حسب أنا الدور يلي أخذته، إذا بيتطلب مني make up شوي جريء ولا make up رايق. بس حتى ال look الجريء بيمشي معك وكثير بتطلعي بتجنني. أي look بتعتمده نفسي بجنن. شكرا. عموما الألوان اللي أنت اخترتيها ألوان جدا رايقة ومن جد تناسبك على قولتهم يعني. تسلمي. بدي أقول لك مبروك على آخر كليب عملتيه، كان كثير حلو وبكون جاي أودعك. بس يلا طلع كليب أي متى تبع راهنت عليك؟ لا في كليب مقبله، قبل راهنت عليك.